لا تقولي ليش بيش خبصتينا؟ يعني شلون ما نداوم؟ تاخرت بالدوام، قلبت الدنيا. فرفر بسويتشك، هي كلها سايبه. وش بيها عين السايبه؟ مو ساترة علينا، تودينا وتجيبنا، وغراضك وبسواقك وسوالفك وروحاتك للصالون والمركز التجميل، من موديك؟ اكو غير السايبه؟ شو قوم سوي لنا غدا؟ ماكو غدا. شنو؟ ماكو غدا. ليش ماكو غدا؟ ماكو. ليش؟ شو بيش يابا؟ شو خلقتك مقلوبة؟ سامعه شيء؟ اريد سيارة. شنو؟ سيارة. ضحكتيني، مو عنده سيارة يا عيني. اريد G Class. شنو هذا، كاكاو؟ شنو كاكاو؟ تضحك علي؟ شنو G Class؟ G Class سيارة. سيارة، وهاي وين يبيعونها؟ بالمعرض، يعني وين؟ هنا؟ غالية لو رخيصة؟ طبعا هاي. كات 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 كات، غالية لو رخيصة؟ غالية ما غالية، انا رايح للمطبخ، قدامك ساعتين. ساعتين تجيب لي اياها. اذا ما جبت لي اياها.